ازيكم عاملين ايه؟ النهارده فيديو جديد من فيديوهات تركيا في مدينة في الجزء الجنوبي، وواحدة من أحلى المدن الساحلية اللي ممكن تزوروها في تركيا هي مدينة أنطاليا. تعالوا بقى أحكي لكم ازاي تقضوا وقتكم في أنطاليا وإيه المزارات اللي ممكن تعملوها، ويلا بينا نبتدي الفيديو بتاعنا. صباح الخير، النهارده فيديو جديد من مدينة جديدة في تركيا، من مدينة أنطاليا الساحلية على شاطئ البحر المتوسط. النهارده أنا أول يوم ليا هنا في الفسح والخروجات. قررت أجي المدينة التاريخية في السيتي سنتر، وابتديت هنا بأول حاجة مزار اسمه هيدريانز جيت أو بوابة هيدريان. هيدريان ده كان شخص روماني بنى البوابة دي سنة 130 بعد الميلاد. البوابة دي من الحاجات النادرة اللي باقية هنا في أنطاليا، هي يمينها وشمالها في بقايا السور. البوابة دي مصنوعة من الجرانيت اللي هي الحوائط بتاعتها والأرشات نفسها. الأعمدة مصنوعة من الرخام. كل الحاجات دي موجود منها كذا نسخة في كذا دولة، يعني هيدريانز جيت دي موجودة في تقريبا في 4 أو 5 دول. هيدريان ده كان امبراطور روماني عايش في فترة هنا زمان في أنطاليا. الرومان عارفين جم عاشوا في دول كتير على حوض البحر المتوسط، منهم أنطاليا. فدي أحد الآثار اللي باقية هنا في المدينة القديمة في أنطاليا. تعالوا بقى أوريكم بقية المدينة التاريخية هنا عاملة ازاي. وصلت تاني مزار هنا في أنطاليا، منطقة اسمها كليتشي، دي المنطقة القديمة هنا في أنطاليا. وصلت المزار التاني حتة اسمها كليسي مينارت، أو بالعربي مسجد المنارة المحطمة، اللي هو المسجد أو المأذنة اللي ورايا دي. المأذنة دي هنا الجامع ده ليه قصة طويلة قوي. باختصار شديد، المسجد ده اتبنى في القرن الثاني الميلادي، وبعد كده اتبنى كرومان تمبل، كان معبد روماني، وبعد كده اتحول لكنيسة. الكنيسة دي تحولت في العام السابع تقديسا أو تشريفا لمريم العذراء. وبعد كده مع الفتح العربي ابتدت المأذنة دي، كان في هنا حروب في المنطقة دي، فالمنطقة دي اتدمرت شوية، والمبنى ده يعتبر اتدمر معظمه. وبعديها بقى في القرن ال13 اتبنت جامع وتحول لجامع تاني، ورجع اتضاف له مأذنة. ومع الوقت بقى كان كل شوية حاكم يجي يحكم في أيام الحروب الصليبية، حد يحوله كنيسة وبعدين يرجعوه تاني جامع وبعدين يحولوه كنيسة ويرجع تاني جامع. في الآخر دلوقتي هو المتبقي منه عبارة عن مأذنة، هي اللي انتوا شايفينها في الظهر دي، والجامع نفسه بقى يعني جزء منه بس صغير اللي باقي. ودي كانت قصة المزار التاني هنا في أنطاليا النهارده. ودي بعض الآثار الباقية من الجامع من قبل الحملات الحروب اللي كانت موجودة فيه. هتلاقي يعني زخارف مختلفة من عهود مختلفة. وهنا الجامع نفسه من الحجارة، والمأذنة كذلك من الحجارة. الجامع مفتوح حاليا للزوار بس صغير شوية، فيه ثروات وكل حاجة عادي. وعند منطقة انتظار التكاسي بتلاقي هنا زي صور المزارات المختلفة في مدينة أنطاليا والمسافات من المنطقة دي للمزار ده. طبعا في ارقام التاكسي ممكن تتواصل معايا لو هتروح مباشرة، بس اغلب المزارات ممكن تروح بالمواصلات العامة العادية.
بس على الأقل تاخد فكرة عن المزارات المختلفة جوه مدينة أنطاليا. بعد ما خلصت جولتي البسيطة في أول يوم وصول ليا في أنطاليا، اتحركت على شارع أتاتورك، شارع في السيتي سنتر. شارع جميل جدا بصراحة، كله نخل وكله ورد وفي مواصلات لأي حتة في أنطاليا. بعدها رحت اتغدى في مطعم مشهور سواق التاكسي رشحهولي، اسمه لونا جاردن. مطعم جميل جدا، هو يعني في الشارع بس في حواليك زرع وورد في كل حتة. صراحة كان مكان جميل جدا ورشحه، والأكل عنده أسعاره كانت المتوسط، مش غالية جدا ولا حاجة. The next morning. صباح الخير. النهارده في مكان جديد في أنطاليا، على ساحل البحر المتوسط. النهارده رايح رحلة بالمركب، هنزور 3 جزر إن شاء الله. أولهم جزيرة سالودا. هنا مسمين المناطق دي أو الجزر الثلاثة اللي هنزورهم دي مالديفز أنطاليا، عشان المياه فيها زرقاء وجميلة جدا وشفافة شوية عن بقية المدن أو الشواطئ التانية. واحنا دلوقتي وصلنا جزيرة سالودا، هي ورايا في الخلفية، وورايا هنا بيرفرف العلم التركي. بص بقى المياه جميلة تحتها ازاي، حاجة في منتهى الروعة. احنا المفروض هنقف هنا شوية على الجزيرة وهننزل نعوم هنا زي بقية المراكب دي. المراكب دي او الحالات دي بتتحجز عن طريق شركة سياحية، ففي حدود 30 35 او 40 دولار على حسب الشركة اللي هتحجز معاها. وبس كده، وهنزل دلوقتي اعوم بقى واجرب. يلا باي باي. المية هنا جميلة جدا وشفافة. تعالوا بقى يلا ننزل. وصلت لثالث محطة في الرحلة النهاردة. وقفنا في جزيرة تانية بنعوم فيها بس. المكان هنا جميل جدا والفيو ورايا حلو. هي دوبك بننزل نقف هنا بالمركب وننزل ننط للسباحة، مفيش حاجة تاني بنعملها. جربت انزل انا، المياه جميلة ودافية وناس كتير بتنط من فوق وناس بتنط من على اللسان. بصراحة المكان جميل جدا، اللي عايز يجي وبيحب السباحة رحلة استرخاء واستجمام جميلة جدا. وبكده انتهت رحلتي النهاردة في أول يوم في أنطاليا. 1 hour later. دي يا جماعة صناديق الزبالة موجودة في كذا مدينة. هنا مكتوب عليها اسم المنطقة كونيالتي، وتحت بلديسي دي اللي هي زي البلدية. وهنا بتدوس برجلك تفتح الصندوق، وبحيث هنا البرميل ده كله او المربع ده الكبير ده كله بيتشال مره واحده من عربيه الزباله. ده موجود في كذا مدينه بنفس الشكل او اشكال مختلفه، ويعني طريقه كويسه تمنع النباشين. بس برضو النباشين ما بيمنعش، بلاقيهم لابسين كشافات على دماغهم وبيجي يدوسوا هنا برجليهم ويروحوا فاتحين غطسين تحت، برضو مفيش فايده. بس عامة على الأقل بتمنع الروايح الكريهة اللي بتطلع من صناديق الزبالة أو الزبالة المرمية في الشارع وشكلها وحش. ده بارك عام وسط المنطقة السكنية، في ألعاب للجيم وفي ألعاب للأطفال. رغم إن هي حديقة بسيطة بس فيها حاجات مختلفة اهو تخلي الشباب او الناس تمشي وتلعب رياضة يعني. ومعظم الشوارع يعني في اسطنبول وفي طرابزون وفي انطاليا فيها الممر اللي هو الاصفر ده اللي فيه خطوط بارزة، ده بتاع الناس اللي هي عندها مشكلة بصرية، تقدر تمشي على الخط ده بتحس بإحساس مختلف. بتحس ان
يعني هنا في حاجه بارزه طول ما انا ماشي شايف البتاع ده ان انا ماشي صح. لما بيجي حته معينه ان هو يقف بتلاقيه قلب مربعات، بحيث يعرف، وده بيمشي معاه لحد ما يعدي الشارع وهكذا. هنا هو مثلا مشي كده، المفروض المربعات دي بتقول له اقف كده. The next morning. صباح الخير. النهارده اخر يوم ليا في انطاليا، وقررت ازور واحد من اشهر الشلالات هنا في انطاليا، شلال دودن ووتر فول. الشلال ده يعني في اقصى الشرق بتاع مدينه انطاليا. ممكن الواحد يروح بالاتوبيس عادي، بيعدي جنبه. في بارك قبليه اسمه دودن بارك. الدودن بارك هو اللي بيصب على الشلال. الشلال ده بيتكون من جزئين، الجزء السفلي والجزء العلوي. الجزء السفلي ده اللي انا عنده دلوقتي، وصلت له الاول ان هو اقرب شويه من الجزء العلوي. الجزء العلوي في الشمال. انا دلوقتي جنب النهر، ممكن ورايا البحر المتوسط. هو الشلال ده بيجي من فوق، بيمشي مسافه حوالي 17 كيلو متر لحد ما بيجي النقطه اللي تحت ويصب في البحر المتوسط. وانا دلوقتي يمكن ابتديت اقرب كده، سامع اصوات البحر والشلال. هنا شويه ميه نازله ورا الشجر، ورايا هنا البحر. ووصلت هنا لاخر فيو بوينت هنا في الشلال بتاع دودن. المنظر هنا ورايا جميل جدا. هو في حوالي 2 أو 3 فيو بوينت. اللي انا فيها دي واحده، في واحده تانية قدام شويه، في واحده في الاول. كل ما تيجي جوه خالص كل ما الفيو يبقى احلى. وتاني مزار النهارده في رحلتي، وصلت بيرجه، المدينه التاريخيه، بتسمى بالانجلش بيرجه او بيرجا، انشنت سيتي، المدينه القديمه. هنا دي مدينه عدى عليها كتير من الحقبات. كانت في الاول مدينه يونانيه، وبعد كده بقت فيها اثار رومانيه، ومع الوقت بقى فيها اثار تركيه كمان. وهنا اول حاجه ورايا من الباب دخلت في الارشات الكتير دي. طبعا هي مدينه اثار متدمره شويه، بس هي يعني دي البقايا الموجوده منها. الارشات الكتير دي ده اللي هو الاستاد القديم هنا اللي كان ايام الرومان. وهنلاقي دلوقتي بعض الاثار التانية في المسرح الروماني باين ورايا هناك اهو، ده ظهره، وفي اللي هو السلالم المدرجه. المفروض كمان هنا هنشوف الاجوره او الساحه اللي كان بيجتمع فيها الناس عشان يعملوا فيها، يلتقي فيها الشعراء ويتجمعوا فيها الفنانين ويعرضوا اعمالهم وكده. والتذكرة دخول المكان ده ب100 ليرة الفرد، وعشان نجيه بالمواصلات يعني موضوع مش سهل. خدنا كذا اتوبيس واضطرينا في الاخر ناخد تاكسي تقريبا من بعد السيتي سنتر بشويه، خد حوالي 100 ليرة. لا، خد حوالي 220 ليرة. ده تذكرة يعني السعر معقول عشان تيجي هنا. ولازم حد يرجعك تاني، لانك لو نزلك الاتوبيس على اول الشارع هتضطر تركب او تتمشى تاني حوالي 20 دقيقة. اكيد في الشمس مش احسن حاجة التمشية في المسافة دي كلها. انا دلوقتي بقى داخل استكشف المدينة القديمة، وهوريكم معايا فيديوهات مختلفة من كل حتة. وهنا المكان او المدينة دي مفتوحة للتجول زي ما انت عايز، مش لازم تمشي في مسارات محددة. سألت اكتر من حد قالوا نفس الكلام. دلوقتي انا بحاول اخش الاستاديوم او الاستاد هنا القديم ده. الاستاد يعني واضح ان فيه اجزاء كتيرة منه منهارة، وفي كذا بوابة للدخول، فانا هحاول كده اخش من بوابة قريبة مني. وهنا زي ما احنا شايفين في شوية كمر وأعمدة ستيل من الحديد عشان تحمي الأقبية دي من الانهيار.
ولقيت فتحة هنا ممكن نخش منها نعدي نشوف الاستاد من جوه. طبعا هو مش استاد زي الشكل المتعارف عليه حاليا، هو استاد طبعا روماني فيه مدرجات. اوبا، دي بقايا من المدرجات هناك. الاستادات الرومانية دي زمان كانوا بيعملوا فيها سباقات للخيول، بيعملوا فيها ألعاب جري وألعاب قوة وحاجات شبه كده. وهنا دي الساحة في النص. طبعا حاليا بقت عشان المكان مهجور فبقت كلها رملة زي ما انتم شايفين كده، حصى. في الخلفية هناك مش عارف باين ولا لأ، ده المسرح الروماني. وهنا أخيرا وصلت الأجورة الرومانية. ده كان شكلها زمان، ده شكلها الوضع الحالي يعني قبل ما يعني إعادة ترميم شوية. ده شكل المكان من الأعمدة موجودة البقايا. الحجر ده تحسه بازلت أو جرانيت. ودي هنا حاجة اسمها هادريانوس أرش أو بوابة هادريانو. هنا المكان البوابة اللي وريتها لكم من شوية، في هنا في النص ده المدخل الرئيسي او الارش اللي في الاولاني، وفي شماله واحد وفي يمينه واحد. طبعا الارشات مش موجوده حاليا، دي بقايا البوابه اللي موجوده هنا في مدينه برجة التاريخيه. المكان كبير جدا، انا مش عارف نحتاج وقت قد ايه عشان نقدر نلفه كله، بس هو طبعا في الشمس والحر ده بيبقى الموضوع صعب شويه. ويعني انا تقريبا لسه في الربع الاولاني من المكان، غالبا مش هقدر ازوره كله عشان الوقت، بس يعني المكان بصراحة جميل جدا. بيفكرني المكان ده لما كنت بدور عن الأردن، لقيت عندهم مزارات برضو يونانية ورومانية شبه كده، نفس الفكرة بالظبط. هنا برضو المدينة معظمها يعني متحطم، بس لسه اللي باقي منها جميل جدا. أنصحكم تيجوا تزوروا المكان ده برضو. وصلت هنا المتحف أو المسرح الروماني عشان اخش له، اضطريت اخرج بره البوابات. هنا بالتركي بيسموه تياترو، وده المسرح الروماني. في شوية تماثيل هنا منقوشة، شكلها بوابات دي. وده كده يا جماعة المسرح الروماني. وهنا في النص الساحة اللي بيعملوا فيها كان الاحتفالات أو الموسيقى أو العروض بتاعتهم. عشان نطلع هنا السلالم دي متعبة شوية. ده شكل المسرح الروماني من فوق. Later that same evening.
انا دلوقتي بتمشى في شوارع انطاليا هنا في المنطقه اللي انا قاعد فيها، حاجز فيها الفندق بتاعي. منطقه اسمها كونيالتي بيتش، هي منطقه على البحر مباشره، فيها كافيهات ومطاعم وخدمات كتير، وفيها كورنيش هنا جميل جدا. المنطقه دي الكورنيش بتاعها هنا مميز. قعدت وانا بتفرج على الكورنيش كده بتمشى، افتكرت كده اللي بيحصل عندنا في الكورنيش في اسكندريه وفي مصر عموما. للاسف الكورنيش مهدر، وعاملين كافيتريات وفي كل حته. هنا في كافيهات او كافيتريات بس صغيره فين وفين. هنا عاملين مسار العربيات معمول بالانترلوك، في زرع، في مناطق اطفال، في قعدات، في حاجات جميله في كل حته. تعالوا كده اوريكم المنطقه شكلها عامل ازاي. ده هنا شكل المنطقه وده شكل الشوارع. عاملين هناك في الحته اللي هناك دي ملاعب باسكت للاطفال، وطبعا هنا في اماكن عبور مشاة في كل حته، وفي هنا حارات للعجل زي ما انتم شايفين، وفي السكوتر ده كمان. السكوتر ده بيتأجر هنا بالدقيقه وليه كذا ابلكيشن. بص هنا العجل جميل ازاي. وهنا ده كمان مسار للمشي والجري. دلوقتي طبعا وقت المغربية، الساعة هنا دلوقتي 7:03. الدنيا ابتدت تضلم. بس عاملين قعدات بمختلف الديزاينز. طبعا مهتمين بالإضاءة وعاملين كنب مختلف وجميل. ده كده منظر الشاطئ بتاع كونيالتي. هو شاطئ فيه رملة وكل حاجة، بس أوله زلط وصخور. ده كده شاطئ عام، الناس تقدر تنزله ببلاش، متدفعش ولا تعريفة. بس بالتالي طبعا مفيش خدمات، يعني مفيش شماسي، مفيش شيزلونج، مفيش الكراسي. بس هنا في الحتت دي غرف تغيير ملابس، وفي وراها في ظهرها اتشاش. وفي طبعا لو حد عايز بقى شيزلونج او حاجه ممكن يأجر حاجه تبع الكافيتريات او المطاعم دي هنا او هنا. وبرده هنا حتى على الكورنيش عاملين الممرات اللي هي منقطه دي بتاعت اللي هم اللي عندهم اعاقه بصريه، دي بحيث يقدر يتمشى هنا، يبقى حاسس ان هو ماشي فيه هنا في سور، في حاجه، ما يبقاش ماشي كده مع نفسه. وده احد السلالم اهو اللي بتنزل على الشاطئ. والشاطئ رغم ان هو مجاني وكل حاجه الا ان هو جميل، مفيش ناس راميه زباله، مفيش اي حاجه هنا. في صناديق زباله في كل حته، في الشارع كذلك. الشوارع هنا كلها نظيفه جدا، مفيش حد بقى بيقزقز لب ولا بيرمي حاجه في الشارع. احنا طبعا عندنا نخل في مصر كتير، بس ما بنزرعش كده على نخل كده كتير زي ما احنا متخيلين. هنا برضو مدي منظر، مهتمين بالارضيه، عاملين ارضيات مختلفه، شويه من الزلط، شويه من الاسمنت، شويه من الخشب. وعاملين هنا كمان من ضمن المميزات عاملين فري واي فاي في المنطقه للناس اللي عايزه تقعد هنا تستمتع بالشاطئ بالليل، يبقى عندها نت كمان. اهو ده ملعب كرة السلة، الناس ممكن تيجي تلعب هنا. وده الواي فاي مكتوب هنا انطاليا بيوكشهير بلديسي. وهنا في مدينة انطاليا في سياح كتير قوي بيتكلموا روسي واوكراني. واضح ان حتى اسامي المحلات كتير مكتوبة عليها حاجات بالاوكراني وبالروسي. فدي واضح ان
سياح كتير من هناك بيجوا هنا. تعالوا هوريكم كده شكل احد الكافيتريات او اللي فيها قعدات مميزة شوية. بص قعدات هنا كده جميلة جدا، تقدر تستمتع وتشوف الفيو قدامك من غير ما حد يجي يرخم عليك ولا يقول لك ترمس وحمص الشام وذرة. مفيش هنا الحاجات دي خالص. يعني اي حاجة عايزها من الحاجات دي بتروح تشتريها من اي كافيتيريا او من اي حتة وتيجي تقدر تقعد هنا. وده كده اخر فيديو ليا هنا في انطاليا. اتمنى فيديوهاتي تكون عجبتكم، وطبعا لو عايزين تشوفوا فيديوهات مختلفة وفيديوهات جديدة عن تركيا وبقية المدن تابعوني في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. هنزل فيديوهات مختلفة عن فتحية وعن باموكالي وعن اسكشهير ان شاء الله. وتقدروا تتابعوني على القناة وتفعلوا زر الجرس، ولو مش مشتركين في القناة تقدروا تشتركوا. وان شاء الله اكون عند حسن ظنكم وفيديوهاتي بتليق بيكم وبإعجابكم. يلا السلام عليكم.